لا سبحان الله، الناس يحلموا حالين عينيهم وتيحلموا في الاورديناتور ويحلموا في ليزيكواسيون. ها حنايا كلاك وحا كنتي شي وحده قلت لها ما قاريه لا والو، نقول انا ما عارفاش، قلت لها تبارك الله شوف قداش المستوى العلمي، وتقول لي حلمتي، قلت لها ولا لا واش هاد الحبال شتي عارفه اختي البيان، كنساو البيان، كنمشيو دائما الرؤيه. باش عرفتي اختي الرؤيه راه اضغط احلام، تعال جيو وفرقي ما بين اضغط احلام والرؤيه، راه كاين فرق دو قداش شتي لا. فملي كيشرب شخص من امه من جداه، شوف وليدي واكتموا النبي صلى الله عليه وسلم توصي كتموا، قضوا حاجاتكم بالسر والكتمان، قضوا حاجاتكم بالسر والكتمان. شوف شدوا نصيحه النبي صلى الله عليه وسلم وركبوا فيها العداوه. ما معنى شنو هو البعد الروحي ديال قضوا حاجاتكم بالسر والكتمان؟ هي ما تثقش في نفسك يا الكسول، ما تفرح بالحاجه اللي سميتي حتى ديرها انت، داوي عليك انت، داوي عليك انت. النبي صلى الله عليه وسلم داوي عليا انا وعليك انت، داوي عليك انت المعني بالامر. يعني ماشي ترسم واحد السوبر مارشي في واحد الخريطه وتنوض تمشي تبيع لعباد الله العماره في الصوره ديال الماكيت وتخلص من عند الناس وما تبنيش لهم الشقه. هذا هو الوصيه. كيقول لي النبي صلى الله عليه وسلم ملي تبغيو تقضيو شي حاجه بقاو ساكتين تتكملوها، لان ومن يوقع شح نفسه، لان النفس شحيحه، ومن يوقع شح نفسه مليان مجهول فاولئك هم المفلحون. علاش؟ لان عندنا لا بولسيون موربيد. شوف راه استاذ وطبيب عارفها، هو عارف لا بولسيون موربيد، عارف لا بولسيون ديستركتريس كاينه دو مومون كيخرج ان جي ديزيرون، كتخرج لك واحد الرغبه تتبعها لا بولسيون ديستركتريس، كتشد الرغبه كتقول لها نزلي راد والله بكره خليتك تزيدي. على شحال من وحده راه كتبت عليها هذا المقال لا ديبرسيون ابخي المارياج، وحنا داخلين في مواسم الاعراس، وشحال من العروسه دوزت عرسها وسيمانه من بعد كتم جايه تندب وتبكي هيق. علاش هيق؟ ما هيق مالك؟ لان كانت جالسه في العماريه وكانت مزوقه وكانت الانظار. انا كنخاف على دوك الشباب اللي كيدوزوا في هذوك البرامج ديال الغناء وديال هاد الريالتي تي في وكيبقاو مساكن 3 شهور ولا شهرين، الاضواء عليهم. تخيل مسكين شاب ولا شابه جاي من حي متواضع، شويه تولي العالم كله كيشوفو وتيتكلم عليه، ومن بعد ملي غيخرج من هذاك الاشهار وغادي يخرج من هاد الحله الزواق غادي يرجع يشد الطوبيس واش الطاكسي. تما كيفاش بغيتي السيدي يتولى، كيفاش بغيتي هذا السيد يصبر. فلهذا الله النبي صلى الله عليه وسلم تيوصينا، تيقول لنا قضوا حاجاتكم بالسر والكتمان، يعني علينا احنا ماشي على الناس. حاشا وعظ الله، النبي صلى الله عليه وسلم يوصينا باش نمشيو نظنوا في الناس السوء غادي يدمروا لينا وغادي يخسروا لينا، ابدا. داوي علينا احنا. فهنا لاحظتي كاين المستوى الاول هو الحوار والخطاب الاجتماعي اللي كيدس واحد النوع من الاحتراس المفرط، وواحد الخوف من بعضنا البعض، وواحد التوتر من بعضنا البعض، كأنه الجار والمواطن عدو. فالإنسان اللي يشرب هذا الخطاب غادي يولي إلا شرا طوموبيل قاريها بعيدة ويجي على رجله، إلا شرا حوايج جداد غادي يلبس فوق منهم واحد المونطو قديم حتى يمشي للبلاصة اللي هو ما عرف حتى واحد وعاد يبين. كاين أنا كنشوف ناس اللي كيهزوا حوايج مجات في الصاك وتيخرجوا بحوايج قدام حتى تيمشيو لشي بلاصة عاد يبدلوا باش حكيت مخارج في الحومه قديم باش ما يقولش عنده الفلوس. شوف هاد البلاد واش هاد المصيبه هادي. فلاحظتي هاد المستوى باقي ما بغيتش نوصل للمستوى المرضي النفسي، حيت راه كاين المرضي اللي كيحرموا على الانسان السعاده. ما بغيتش انا هاد الباب نفتحوا اليوم، دوينا فيه شحال مره ودوينا فيه اليوم كندوي على الاضطرابات الفكريه والاجتماعيه اللي كتجعل واحد الشخص يحرم طيبات الله. واش عرفت شنو هي صله الرحيم؟ الله جايبها من الرحيم، خدا الاسم ديالو وربط معاه صلة الرحيم. الرحيم من الرحمن، من الرحيم. فصلة الرحيم تزور جيرانك، تزور اقاربك، تزور حبابك، كتاخذ فيها الاجر، كتاخذ فيها الحسنات. ما بالك تتجدد؟ النبي صلى الله عليه وسلم تيقول لنا جددوا ايمانكم بملاقاة بعضكم بعض. اعطانا انذار قالنا الايمان كيبلى، وشويه عطانا الدواء قال لنا جددوا ايمانكم بملاقاة بعضكم بعض. يوم اللي ما يبغيش تلاقى وما تجددش الايمان، واش لاحظتي المسؤوليه ولا لاحظتيهاش؟ اذا هذا هو رفض. اذا ملي يبدا لك الايمان وتفقد الثقه في نفسك وتفقد الثقه في الناس وتفتح البوابه ديال الامراض النفسيه وديال الاضطراب وتمشي وتقول عافاك وشوفوا حالتي، لا ما شوفوش حالتك، حيت انت ما نضتيش تجدد ايمانك، ما نضتيش دير العزيمه. في الاخر ملي مرضتي وليتي كتقلب تقول حقا امي ما رضعتنيش بزاف، حقا با كان كيسكر في الصغر، ومن بعد اخويا باك سكر في الصغر، ومن بعد امك ما رضعتكش، ودابا انت عندك 35 عام، اشنو كيمنعك؟
لاحظتي لا؟ فهذه هي المسؤوليه، واحد الطرف من المسؤوليه اللي وحنا قلال في هذا الباب هذا اللي كنقولوها. كاين واحد عند الناس اللي كيبغيو يجردوا الشخص من المسؤوليه ديالو. لا، حنا ما كنجردوش المسؤوليه، كنقول ليه لا، عندك طرف في المسؤوليه من واحد البلاصه غتاديك اللي عندك انت طرف فيها وعندك يد فيها، وهي هذه. نعم. هدى كتقول في نظري هذا ماشي مرض، اي انسان كيحتاج العزله اوقات، واحيانا كيكون داك السلوك الضجيج داخلي كيبني مجموعه من الافكار، ولكن الاعتزال بالصفه دائما لا. وتحيه جويه للدكتور العزيز. مرحبا. ماشي هو هذا الباب اللي حنا دوينا عليه، لا احنا ما دويناش على هذاك الوقت لنفسك باش تاخذ فيه راحه وتتفكر في امورك. احنا دوينا على الموضوع ديال الاشخاص كيمنعوا نفوسهم وبعد النوبات كيمنعوا عائلتهم من زياره الاقارب للدار، ولا زياره الاحباب يمشيو هما يزوروا، ولا يلتقيوا بالاحباب، ولا هذا هو الباب اللي حدنا فيه. اما الباب اللي فتحتي انت لاله في هذه الرساله ديالك، هذاك باب التفكر. بعض الناس والعديد من الناس خصو كيف تيقول بدرجات سنه العظامو يبغي يدوز واحد النهار لحد بوحدو، اكتئاب، جرائد، يمشي للطبيعه، هذيك بالعكس استراحه. النبي صلى الله عليه وسلم كان كيعيشها في غار حراء، كتسمى الاعتكاف عند اهل المعرفه. هذاك من الحالات الروحانيات الكبيره اللي ما ساهلش تاطيرها، ومن الاحسن الانسان يتناولها بواحد الشكل يعني مقنن. محمد بالمودن كيقول انا كنلقى راحتي في البعد من الناس. وسهام كتقول جميعنا نبحث عن هدوء يحيطنا بعد 1000 خيبه. سي محمد قال كي هذا كيلقى راحته. والله يا خويا الخير كله في الناس، الخير كله في الناس. كنعرف على واحد السيد فرملي كان حال واحد المحل ديال العلاج، يعني الشوكه وهذا الشيء هذا، حدا واحد الاحياء شعبيه. تعاود لي قال لي نهار رحلت ومشيت لواحد البلايص قال لي فيهم يعني اقامه هذا، قال لي ما بقيت كنصور والو بحال اللي كنت كنصور في الاحياء الشعبيه. يعني قال لي الصباح تجيب ولدها شوف شوكه دقوا ليه، الاخرى تجيب اختها شوف السخانه هذه وهذه. قال لي هذا 5 دراهم، هذا 10 دراهم، هذا 15 درهم. قال لي واحد الرزق يا خويا، قال لي كنا مخدمين الناس وعايشين بخير على خير. قال لي قلبت عليها راسي، مشيت قال لي كان بري قال لك على شي بلاصه واحده اخرى كذا وكذا، قال لك حتى وليت انا في بلاصه زوينه ومقاده والضواء والتروطوار مسيق وكل شيء زوين، يا وقال لي وكنضلوا نشدوا الدبان ما كاين حتى حاجه. فسير شوفوا غير المحلات التجاريه الكبيره، هذوك الاسواق فين كيحلوا؟ واش كيحلوا في الاحياء اللي فيها دايرين بها الفيلات، ولا كيمشيو للاحياء اللي فيهم الاقامات وفيهم الناس؟ لان الخير مع الناس. فهنا عفا خويا راجع نفسك، انك تبغي تنعزل مره باش تفكر في امورك مزيان. اما انك ما تحبش تجلس مع الناس وما تشاركهمش ما تدخلش. تخيل سنه كبيره عند الانبياء وباقي الان اهل المعرفه كيديروها، هي الاسواق. شي اللي بغيت تاخذ مقياس علاقته بالناس خصك تشوف واش كيدخل السوق العربي، ماشي السوق ديال واجي البصله وبغيت ما عطيش وعافاك اختي طامو شوفي لي. هذوك السواق هما تما في المقياس، لان كيجي واحد كيدفعك هذا الصندوق بطاطا، الاخر تيهبط عليك خاص يوسخ لك الصباط، الاخر تيشوي الدخان طالع لك. شتي هاد السواق هادي راه مدن مصغره، هذيك سي سون دي بوتيت سيتي، مدن تما وكتشوف الاسواق الاسبوعيه. هذيك راه فيها انا كنحماق على هذيك، واحد جلابه لا دكاليه ومصوفه ومطلقه على راسي وندخل تم. اي ابراهيم كريم كيقول الشخص الحدودي في هذا الوقت واللي ما باغيش يجبد صداع كيقولوا عليه ماشي راجل، واذا اصيب باضطرابات نفسيه في المجتمع هو اللي سببها ليه. تورنادو كيقول انا من هذا النوع اجد فيه راحه البال. ملكه كتقول احيانا كنطلبوا التقار مع اناس دون المستوى كتوحل معاهم، وبالتالي هنا التقار هو اختيار كيفرض نفسه من اجل تجنب ما لا تحمد عقباه خاصه في اماكن العمل. شكرا مريم وسي البروفيسور. اولا نصح هذه الاخت هذه، ياك سيده ياك لاله، ملي قالت ناس دون المستوى، بغيتك عفا اختي تحدي لي المرجعيه اكس يكراك المستوى الصحيح اللي غناخذوه كم ريفيرونسيال. حيت هذه الكلمه كنسمعها بزاف عند الناس، فلان دون المستوى. هذا المستوى بغيتكم تحدوه ليا في جيومتري في واحد البلان الهندسه، وعطيوني الله يخليكم نشوف لي كوردوني ديالو، لي زابسيس لي زوردون، بغيت نشوف انا اكس يكراك ديالو، نعرف انا فين هو المستوى الصحيح باش نقوموا، باش نقولوا هذا هو المستوى وهذا في المستوى، هذا فوق المستوى، هذا دون المستوى. بغيت نعرف. هذه هي صيغه الكبر واحساس منها الانسان، الله يخليكم.
احترسوا منها من انفسكم، الله يجزيكم بخير. نعم. ما كاينش شي واحد دون المستوى، كاين ناس مختلفين. كيوصي النبي صلى الله عليه وسلم تيقول لنا خاطبوا الناس على قدر عقولهم، انزلوا الناس منازلهم. هذه اختلافات، هذه اشياء اللي الله سبحانه وتعالى رفع وغير، دار هذا غني، دار هذا فقير، دار هذا قاري، ودار هذا ما عارفش. انا ملي كنستعمل تبدا نقول البلاده والناس البلاده راني شرحتها وكنعاود نشرحها، كنقصد بها الناس اللي قاريين وعندهم شواهد وعندهم تجربه وما تيحكموش قريتهم وتجربتهم وذكائهم. ملي كتجي مرتو كتقول لي انا حامله وكنسخف كنبغي خدامه، وتيقول لها لا انا امي كانت حامله وكتطيب تهندي طيبي. هذا هو البريد عندي. ملي واحد عاوتاني ولدو منهك تيمشي من 6:30 الصباح للمدرسه وتيبدا يتقاتل ويقرا مسكين اونترميديد ويجي في العشيه مع 6 وكيجي واحد دار لي كلاس بريبا، وكان هذاك با حربي كيشرب المازوت ملي كان صغير، وكانت مو مربيه بالكيروزين، وكان با حالي تيدير ليه الجمر في فمو. كيجي هو كيشد دابا في 2013 واحد الحيمه عندها 7 سنين وتيدير ليه زيت دروس الدعم وتيقري ولدو 16 17 ساعه. فهذا كنقول ليه البعيد، لان ما رحمش ضعف هذاك الوليد. وكيمشي واحد ولادهم في مدارس اللي ما عارف باغا ترد لينا ولادنا الصواريخ وتطلعهم، وفي الاخر في اخر المطاف كلشي اش غيدير؟ غادي عرفتي لي مريم بغيت واحد القوس، واش عرفتي علاش المغاربه كيحماقوا على الوظيفه العمومي وعلى البني؟ شنو هي نقطه الالتقاء ما بين الوظيفه العمومي والبني؟ كاين واحد نقطه الالتقاء هي السلالم. الوظيفه العمومي فيه السلم والبني فيه السلم. طبعا بان لك شتي كلشي باغي على السلالم. الوظيفه العمومي اشياء كيحماقوا. السيد متخرج واقف داير باغي الوظيفه العموميه. اش بغيتي الوظيفه العموميه؟ اش بغيتي به؟ ياك انت عندك كفاءه وعندك شواهد، ادخل القطاع الاحرار، ادخل القطاع الجهاد. لهذا كتلقى العالم العربي شنو فيه كله ولادو غادي كيجريو الحمد لله ماشي كلهم. الوظيفه العمومي السلالم والبني السلالم. حنا حياتنا غندوزوها مع السلالم. ايوا السلم مع متعمر لا حول ولا قوه.